اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، سمعنا وطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين وأهلك الكفرة والرافضة والمبتدعة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وقلل عددهم وزلزل أقدامهم وأنزل عذابا أليما عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا يا ربنا ربنا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مسلمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.